خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد، جبت لكم واحد الموديلات ديال التكشيطه والقفطان لسنه 2025 2026 باخر ما دارجين على الموضة. كنتمنى هاد التشكيلة اللي غنشاركها معكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم دائما، الا عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا بالتعاليق الزوينة بحالكم واللايكات المشجعه والمحفزه اللي كتخليو ليا، وكنشكركم على المشاهدة وعلى المتابعة وفرجه ممتعة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جبت لكم الجديد ديال الموديلات ديال القفطان والتكشيطه لسنه 2025 باخر ما دارجين على الموضة. فيما يخص هذا القفيطن، كيف ما كتشوفوا معايا، اللي تويي بالنوع ديال الكريب. شوفوا الكريب كيفاش كيطلع في اللبسه ديالو، واللي مخدوم بالسفيفه ديال الاميرة، اللي بصراحة الاميرة راها ما كتديموضاش، وزوق المعلم مع الجنب ديال الاميرة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، العقيدات بلديين حتى هما ما كيديموضاوش، الكميمات واسعين، ال col كيف ما كتشوفوه معايا V مع موديل اخر بالطبع. هنا عندنا تكيشطه في اللون الابيض بالنسبة للعريسات للنفيسات كيف ما كتشوفوا معايا. وبصراحة اللون الابيض ماشي كيلبسوه غير العريسات اولا النفيسات اولا، يعني يمكن اي واحد يحضر به. انا شخصيا من عشاق اللون الابيض اللي كيجي هماوي في اللبسه ديالو. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي، عندنا هذا اللون الفيروزي اللي مغلوق، اللي مخدوم كيف ما كتشوفوا معايا باللون الرمادي اللي هو ال gris، جا انيق في اللبسه ديالو بالسميطه كيف ما كتشوفوا معايا، مخدوم في نص الطوق وفي الكميمات، وبالطبع السفيفه ديال المعلم كيف ما كتشوفوا معايا هابطة عنده حتى لتحت، والقميص حتى هو اللي مطروز من التحت. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. مع موديل اخر بالطبع، عشاق المبره اللي كتجي منخويه في اللبسه ديالها، كتجي هماويه ما تشوفوا معايا عزيزاتي، كتجي انيقه في اللبسه ديالها هماويه، اللي مخدومة بالصم، الصم الحر كيف ما كتشوفوا معايا. مع موديل اخر بالطبع اللي حتى هو مخدوم بالصم عزيزاتي. كنركز لكم انا غير على الخياطة، غتولي الخياطة ديال زمان كيف ما كتشوفوا معايا، هي اللي غتولي tendance، كميمات واسعين، ال col كيف ما كتشوفوه معايا طالع. مع موديل اخر بالطبع اللي هي تكشيطه ديال الكريب اللي مخدومة بزوق المعلم، اللون في اللون، جات انيقه في اللبسه ديالها. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي، اللي هنا التكشيطه من الفوق اللي هي خفيفة غير بالخياطه، والقميص لتحت بالعماره كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وبالطبع حاضرين فيه العقيدات بلديين اللي بصراحة يعني اللي ما كيديموضاوش، كيبقاو دائما tendance. موديل اخر بالطبع اللي حتى هو تكشيطه كيف ما كتشوفوا معايا، حتى هي كريب بزوق المعلم في الكمام وفي الهبطه ديال التكشيطه، القميص خفيف لتحت. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي تكشيطه حضارية، كتجي انيقه في اللبسه ديالها هماويه كما كتشوفوا معايا عزيزاتي، اللي مخدومة بالصم الحر. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيتها لكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. عشاق اللون الابيض اللي كيجي هماوي في اللبسه ديالو. ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينة بحالكم المحفزه اللي كتخليني دائما نحط لكم الجديد. كنبغي دائما نقربكم من الصنعة. ونقربكم من الخياطة ومن النويكه ومن ديال الثوب، كتاخذوا فكرة حتى على الخياطة. موديل اخر بالطبع، كيف ما كنقول لكم دائما الاذواق كتختلف، دائما كنحط تشكيله متنوعة باش كنرضي بها جميع الاذواق. مع موديل اخر بالطبع. دائما كنشارك معكم يعني التشكيلة اللي هي متنوعة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، كاين اللي كيبغي يخيط شي تكشيطه او اللي يكري او لا شي حاجة، كياخذ فكرة على الجديد. وهنا غنرجعكم كيف ما تيقولوا ماشي الزمن الجديد، يعني الزمن القديم. التكاشط القدام راه هما اللي غيوليو دابا tendance. كيف ما كتشوفوا معايا جوهره اللي مخدومة، تكشيطه مخدومة مخزنيه بالعماره. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جات همويه في اللبسه ديالها، تكشيطه مخزنيه. هنايا اصلا غيولي اللباس المخزني راه هو اللي غيولي tendance. عشاق اللون الابيض، هذا الموديل كاين فيه الابيض وكاين فيه اللون الاسود اللي جا خفيف في اللبسه ديالو. وهنا عشاق اللون الاسود، ملي كتكون شي حاجة اللي هي اللون في اللون كتطلع انيقه في اللبسه ديالها. موديل اخر بالطبع، هنا قفيطن عندنا كيف ما كتشوفوا معايا اللي هو كلوش العقيدات بلديا، عشاق المبره اللي بصراحة المبره لا يعلى عليها، عمرها ما كتدي موضة، كل عام كتبقى دائما يعني كتبقى دائما جديدة. هنا تكشطه عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا ديال الكريب، اللون في اللون اللي حتى هي بزوق المعلم. كيف ما كنقول لكم دائما الاذواق كتختلف، كنحط تشكيله متنوعة، كلشي يستافد، كلشي تياخذ فكرة. ماشي بالضرورة اننا نخيطو او لا، يعني الانسان كياخذ فكرة على الجديد، كياخذ فكرة على الخياطة، على التكيشطات كيفاش كيطلعوا، على اللوينات. كنتمنى ان هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وبالطبع ما كنساش كنشكر المتابعين الاوفياء ديال القناة، كنقول لهم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالهم ليا. وما كنساش حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم شكرا شكرا بزاف على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا، واللي كيخليني دائما نحط لكم الجديد. تكيشطه اللي مخدومة بزوق المعلم اللي هي chargée كيف ما كتشوفوا معايا. موديل اخر بالطبع اللي حتى هو غيكون هذا الموديل اللي يعني خياطة قديمة غترجع دابا، اللي تكاشط غيوليو بالعماره حتى هي كيف ما كتشوفوا معايا. la coupe ديال التكشيطه مخزنيه، وحتى هي بالسفيفه ديال الاميرة. واللي شاف la vidéo ديالي حتى لهنا كنقول ليه شكرا على المشاهدة، على المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا. بصراحة الله كنشكركم من القلب على المشاهدة ديالكم وعلى التشجيعات اللي كتشجعوني والتعاليق اللي كيوصلوني، كنشكركم بزاف بزاف. والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي، مع فيديو جديد ومع موديلات جداد ان شاء الله يا ربي. مع السلامة.